سي عبد الحق، لو كان تقيم لنا ماتش اليوم. باهي، ماتش كان très disputé، كان dur للفريقين. فريق الاثنين مجروحين، الاثنين عندهم ازمة نتائج، الاثنين عندهم مشاكل في الاسبوع. كان اللي gérer الاسبوع تاعو مليح كان يقدر يربح الماتش. نظن باللي التقييم الاولي درنا شيء، الشوط الاول ممتاز في كل النواحي. ما نتكلمش على البينالتي، لان البينالتي انا خيرت اللاعب اللي يشوت، خيرته في التمرين مش اليوم، parce que يضرب في التمرين ويماركي، alors انا ناخذ عليه المسؤولية مش اللاعب. انا اللي راتيته البينالتي parce que انا خيرته، كاين هو وكاين واحد ثاني وواحد ثالث، قلت لهم هو يبدا الاول، je prends la responsabilité عليه. ولدي و c'est un grand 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 monsieur. اثنين، الشوط الثاني بدا التسرع، بدا الوقت ينقص تسرعنا شوية في اللعب، ولينا نحب نوصلوا الكره بسرعة لل cage تاع l'Étoile. تخلبطت، ايزيكال ما كانش في نهار باهي، voilà. سي عبد الحق، سمعناك تقول الاداء والنتائج باش يستفاد منهم المدرب اللي جاي، يعني في ظل الحديث الكثير على انه سي عبد الحق باش يغادر النادي الافريقي وانه هذه مهلته الاخيره، يعني اللي كنا قعدنا نسمعوا فيها توا presque جمعتين. شوف، انا جيت النادي الافريقي باراده مني، OK. قبل ما نجي النادي الافريقي على بالكم وين كنت؟ راني ما كنتش في الشارع. نهار عيطوا لي قلت نجي لجمعيتي، جيت بديت نخدم، حبس ال championnat 2 mois et demi، درنا préparation جديدة avec de nouveaux joueurs، joueurs جدد، جوارات جدد. انا توا كنت نحوس التشكيلة المثالية باش يمشي وال résultat يستفاد منه l'entraîneur اللي يجي. هاني نقول لك انا ça m'a touché الكلام، عبد الحق ne vaut pas un match في النادي الافريقي. عبد الحق تقولوا ولدنا ما يسواش un match، دير له ultimatum un match. ultimatum كي يجي entraîneur من الهند ولا من بنغلاديش ما تعرفوش، تقول هاك لعب trois matchs يا خويا، quatrième هذا اللي خسرت. عبد الحق خدم عندك، الا باهي عبد الحق وجبته تاخذ عليه مسؤوليه، الا باهي خايب عبد الحق واحد ما قال لك جيبوه، ما تجيبونيش. الا خايب لهذه الدرجة ما تجيبونيش. باهي، كون ربحت انا match l'Étoile اليوم نولي bon entraîneur؟ في نظرة. ماشي على ماتش تولي bon entraîneur، على ماتش تولي mauvais. Un bon entraîneur، un entraîneur c'est une période. قال يا خويا اسمع لي، خويا عبد الحق راك خونا وراك حبيبنا وراك ولدنا، عندك l'aller يكمل l'aller، ها عندك l'aller بقاو 4 ماتش ولا 5 ماتش، يكمل l'aller نعملوا حسابنا ونعملوا est-ce qu'on est proche du titre، on n'est pas proche. قال عبد الحق سامحنا، وانا نقول روحي سامحني، ما نخليش الناس يقولوا لي، فهمتني؟ C'est pas قال اسمع عندك ماتش. شكون l'entraîneur اللي يعرف روحه باللي السيف فوق راسه ويخدم في الاسبوع يخدم à l'aise؟ كاش انا 5 jours ما خرجتش من الدار، صحابي ولا ما يشوفونيش parce que نخمم على شيء يخمم. المشكل ماشي كي تنحى عبد الحق ولا يقعد عبد الحق، المشكل c'est le manque de confiance. الوقت اللي ما بقاتش ثقه، كاش ثقة ما ديرش ثقة في l'entraîneur، خلاص تم المشكل. توا نقعد انا يجي entraîneur واحد اخر ومن بعد يجي واحد اخر، وهاني كنت انا في النادي الافريقي ومشيت، وهاني رجعت النادي الافريقي ومن بعد نمشي ومن بعد نرجع. Le problème c'est le manque de confiance، voilà. انا je vaux pas un match، انا ظنيت اني je vaux pas un match في النادي الافريقي. Les résultats vont venir باذن الله، vont venir. في نفس السياق، سامحني سي عبد الحق، معني اوردوا على تصريح على لسانك انك quel que soit le résultat انك باش تغادر النادي الافريقي اخر جمعه. في نفس السياق زاد تصريح النائب الرئيس النادي الافريقي سي جمال بالحاج انه بعد match l'Étoile باش ننظروا في وضعية عبد الحق. يعني هذا كله معناها طبيعي جدا انه ياثر على تحضيرات النادي الافريقي. والله ما نعرف، اللي قالوا لك، الناس اللي قالوا لك هكذا هما ياخذوا مسؤوليته، اللي قال لك كلام هو ياخذ مسؤوليته عليه. انا كي نقول ناخذ مسؤوليتي على كلامي. انا je vais discuter مع les dirigeants تاعي باش نمشي، فهمتني؟ اذا ما يخلونيش نمشي توا باش في جوان نمشي sûr، اذا ما نحاونيش من الجوان باش نمشي sûr في جوان، خلاص voilà. في راسي اني حاب نمشي توا pour باش نرتاح المسؤولين تاوعي، وسي عليهم ضغط، حتى هما عليهم ضغط. انا j'aurais bien aimé que le Club Africain يعملوا يديروا يقولوا احنا المدرب تاعنا خويا راضيين به، ولو بالكذب. نهار ما يكونش résultat، l'entraîneur يروح، quel que soit اسمه. راح مورينو، راح كابيلو، راح. J'aurais bien aimé تكون motion de soutien. كي ناضت الجرائد، واحد يحب ينحيني من استوديو، واحد يحب ينحيني كذا، واحد ولا لهم عبد الحق توا ماشي entraîneur. عبد الحق راهو التاريخ تاع النادي الافريقي دخل فيه، ما تقدرش تنحيه. On peut pas falsifier l'histoire، quel que soit. هاني قاعد، هاني ماشي ومن بعد نمشي، بصح في التاريخ ما تقدرش ت falsifier l'histoire. Voilà، je pense كنت نتمنى motion de soutien كيما صرات 2008. 2008 aussi j'avais des problèmes ومشيت لل président، قلت له président، قلت له في بنزرت شو عملنا 0-0، قلت له président نمشي انا وعندك ضغط كبير. تعرف قال لي؟ قال لي تمشي نمشوا، قال لي تمشي انت نمشوا. شوف المسؤوليه، وليت غول، قلت نربح البطوله بالسيف وربي يوفقني بفضل اللاعبين. على كل حال، voilà الوضعيه. هذا ما لقيتوش في الهيئه الحاليه؟ ماشي الهيئه، ما عنديش مشكل مع الهيئه. بعض الاسماء في الهيئه. مع l'environnement كامل. ما عنديش مشكل مع الهيئه تاعنا، لا لا لا، تخلطوش هذا. لا لا لا، انا juste للتوضيح. وكا مع l'environnement كامل، عندي مشكل مع ce qui se passe. Voilà، كاين صحف حبوا ينحوني، كاين كل واحد كيفاش. يعني سي عبد الحق، يعني باش ما نطولش عليك، يعني quand même رينا معناها فما بعض الاسماء يعني مردودها في الميدان ما كانش موجود، يعني كما نجم نقولوا بالعربيه خارج الخدمه، كما مثلا يوسف المويهبي اللي كلام برشا عليه على تجديد عقده، عبد الكريم النفطي يعني اللي كان ممتاز في التحضيرات، اليوم عبد الكريم النفطي يعني ماهوش بالحضور اللي كان. كيفاش مديت سؤال وجاوبت؟ كان ممتاز في التحضيرات، OK، est-ce que لعبوا ولا لا؟ بالتاكيد. Bien sûr. بالتاكيد، انا قلت لك على مراجعه حسابات. ال groupe اللي لقيته انا ماشي انا جبته. نفطي ماشي انا جبته، الموهبي ماشي انا جبته، وماشي انا جبته. انا لقيت un groupe دخلت في وسطه وانا لقيته خدام ال groupe، راني نخدم فيه. Je cherche l'équipe، l'équilibre de l'équipe. انا راني من je cherche l'équilibre de l'équipe. L'équilibre de l'équipe تعبر ب les matchs. واحد يليميني روحه، قال سيدي هم 3 4 ماتش ما كنتش، يدخل واحد اخر، دخل بدل واحد بدل، راني جاي، بدل واحد بدل اثنين، c'est ça، c'est ça. ماشي نبدل 10، ما مشاش ما مشاش كذا، ما مشاش ما مشاش، ما مشاش، بدل خمسه. يوم بعد والانسجام وين نلقاوه؟ Les automatismes. كي تبدل الفايده، كي تبدل l'équipe، يجوك les automatismes، تخلي وتنحي مره، تنحي واحد، تنحي اثنين. يا اخي انا مسؤول، انا اللي مسؤول على l'équipe، انا اللي نونطريني معاها. الناس قاعدين برا ما على بالهمش ايش يقولوا. Voilà. ميرسي، عاش عاش.